Earthlings, welcome back. Life Instructions édition على خويا. بحال ديما اليوم مع خويا. جمعة مباركة. حنا ديما كنديرو هادشي نهار الجمعة حيت السي احمد كيهضر معنا غير نهار الجمعة. هذا fun fact اليوم، حيت انا ال sujet اللي غنهضرو عليه بعدا انا براسي الا قبل قلت له خويا انا راه اليوم بوطونه، انا ديك البوطونه اللي هضرنا عليها السيمانة اللي فاتت راني شوية low energy، وقلت لي واحد la phrase اللي بغيت نبداو بها نيشان. يعني ديك الساعة هبطت من دزت من oh my God عندي خدمة و Q4، قلت ساعة okay نوضي قول لي الجمله. الجملة جبتها من الحرب، من المعارك ديال les soldats، تيقول لك النصر صبر ساعه. في المعركة ملي تولي القضية صعيبه، اللي كيصبر ساعة زايد على الاخر هو اللي كيربح، تصدق رابح المعركه. هما شحال هما كيتقاتلوا وكيدابزوا وتتبقى في الاخر ساعه، شكون اللي كيصبر اكثر من الاخر. على النصر صبر ساعه. عرفتي انا ما سمعتها الصراحة vraiment c'est trop vrai. عرفتي راه بزاف ما يمكنش. راه غادي ندير في ال post-prod واحد la photo اللي هضرنا عليها même البارح. انا كنت كتقرب توصل le but ديالك فاش كتصعب ديك الهبطه كتصعب و la majorité ديال الناس كي abandonner، وهذيك هي هذاك هو ال sweet point اللي خصك تزيد شويه، وديك الساعة ربي كيفرج. وراه شحال هضر على الصبر. So imagine ان الله مع الصابرين. هادي كبرنا بها، ماما في الحمر عندها والضوغي هي ال life motto ديالها. هادشي. Donc الصبر هو اللي كتقدر تدير des résultats ولا كتبني شي حوايج كبار. اما شي حاجه ساهله بلا صبر كتجي بالزربه وتمشي بالزربه وما كتكونش شي حاجة كبيره. هادشي c'est très intéressant. مع هاد السيمانه، سبحان الله، قبل كاع ما نعرف حنا علاش غنهضروا هاد السيمانه، كنسمع واحد البودكاست على واحد الكتاب Psychology of Money، وكيهضر على كيفاش الناس كيديروا الفلوس، like to build wealth، هاد Diary of CEO يكونوا كيعرفوه بزاف. وقال l'exemple ديال واحد السيد اللي ما عنده والو، ما كان عنده والو، كان عنده شويه، يعني عايش بال minimum وداير ال salaire ديالو، وبقى كيجمعو يجمعو يجمعو، انه فاش مات عرفوا انه كان archi milliardaire. وكيقارنوه بواحد اللي كان هو top، يعني خدام في ال finance، top ديال ال finance، يعني حافظ كل شيء، هو Wall Street، وقتل راسو حيت دار 3 fois faillite، حيت à chaque fois خسر télécommande، خسر. خسر بوطونه، parce que حيت بقى كيتحاول، بقى كيتقاتل مع ال système، alors que الاخر شنو دار؟ شد فلوس هو يبقى حاطهم 60 عام صافي. وهذاك الصبر ديالو يعني built wealth، انه خلى des millions ديال الدولار لولادو، خلى الولاد ولادو، he built wealth، زعما بدل ال génération كامله. شنو دار؟ دار ماتش صغير كيما انت كتقول، بقى عايش normal بحال ما عنده والو، وخلى داك الفلوس كيزيدوا. آه لا لا، وما دارش، donc راه كان تيتحكم، ما دارش، ما خداش décision radicale ولا دار جاتو واحد ال motivation ولا جاو شي مرة تبع les émotions، خدا صافي بقى غادي بداك ال rythme ديالو وصافي جا واحد ال résultat كبير. اما كاين اللي كيكون وصل واحد النهار صافي كتجي تيتموتيفا، كي l'émotion، صافي كيولي واخد شي قرار، تتصدق حياته، ها هو كان من الفوق، ها هو هبط لتحت. حيت الحياة شنو هي؟ الحياة راه هو ديك المجموعة ديال القرارات هما اللي تيكونوا ال situation actuelle ديالك هي ناتجة على ديك المجموعة ديال القرارات اللي اتخذتيهم قبل. كتقول motivation، كتقول motivation dans le sens حنا ديما كيسحبنا في دماغنا motivation عندها connotation positive، كيسحب راسك راه الا تموتيفيتي راه زعما راه c'est positif، parce que des fois كتقدر يكون un motif اللي هو ياكلك السبع، كتموت الغزالة كتنقز كطير كتهضر باش يقصها السبع. راه خص ديك ال motivation راه خصك تكون motivé. راه دوك الناس الكبار فهمتي يقول لك هذاك راه motivé، بحال كيضحك عليه، فهمتي؟ تيقول هذاك راه تيعجب، تيقول لك هذاك راه motivé، حضي معاه راه motivé. وديك ال motivation حيت ما كتطفي العقلانية عندك هي، والعكس عاوتاني كتكون دابا انت ملي كتطفي عقل. وكتولي تتاخد شي قرارات غير بناء على انك متحمس ولا على انك كاعي، فهمتي؟ صافي كتطفي العقل. ولا خايف كما قلنا داك l'épisode ان اكبر بوطونه كتكون يعني soit كدير شي حاجة par amour، soit كديرها بالخوف، وهذيك الخوف ديك الساعة كتكون كتشوف la réalité ماشي بصح، يعني كتكون كتشوف بحال كتدير واحد النظاظر ديال الخوف وكيبقى يبين لك هذيك ال reality اللي هي ماشي كاع objective. واخا حنا نقولوا okay كلشي relatif، راه même la peine بزاف الناس بعدا فاش كيكونوا حاسين براسهم ما مزيانش كيسحاب راسهم راه غادي يوليو احسن الا مشاو لشي بلاصة اخرى. et انايا بعدا victime من هادي de plus، حيت انا فوق ما بعدا كتصعب الحاجة كنقول okay غنمشي نسافر، كنسافر، بكيت في تايلاند، بكيت في مكسيك، بكيت في كولومبيا، بكيت في كاع البلدان. واحد الوقت ولا réalisé قلت امي عرفتي وقع المشكل انك كدي راسك معاك، à chaque fois كتمشي راه كتشيكي in راسك، donc كدي معاك هذوك ال worries وكدي معاك هذاك ال mindset ديالك، كلشي كدية معاك. يعني راه طون وتا ربي قال لنا ما كيغير ما في قوم حتى يغيروا ما بانفسهم، donc le moment ما كتبدل داك l'entourage ديالك حتى انت بصح كتبدل. و la majorité ديال الناس كيمشيو يبدلوا l'entourage وكيبقاو يعاودوا داك ال pattern، كيعاودوا داك ال pattern. ودابا نقولوا okay هادو اللي كيسمعوا لينا يكونوا conscients، يقول ناري انا كاين الناس اللي même واحد صاحبتي غزاله كنحماق عليها، عرفتي she is listening to us، donc غتكون كتسمع لينا. والبارح كتهضر معايا وهي تقول لي it's just me being me، يعني انا عاوتاني انا فهمتي كان عندها مشاكل في الخدمة ودابا elle a changé de pays وعاود elle a changé de pays ومازال عندها مشاكل في الخدمه. et ماشي كنقول راه c'est pas sa faute، حيت هي غزاله وكتحمق وكتخدم مزيان وكلشي، mais des fois كيكون الافكار اللي عندنا كيجذبوا داكشي لينا. c'est normal حيت c'est très simple كاع، عندك داك ال focus، انت دابا في عقلك مفوكاليزي على واحد الحاجة اللي négative، راه ما يمكنش غتجيبها غير هي وكتشوفها غير هي و l'énergie ديالك غادا غير ليها. بحال انت فوكاليزي على الاحمر كتبقى تشوف غير الاحمر والاحمر هنا هو. كيقول لك ما تفكرش في ال rose، ما تفكرش في حاجة الا كتبقى ولا des fois كتشوف غير une voiture كتبقى بالك معاها، كتبقى تشوفها غير هي، كتشوفها غير هي، mais هادشي كتشوفها ولا عمى. كيقول لك تتولي عمى الحوايج الاخرين، تيكون des opportunités وشي حوايج زوين اللي يقدروا يوقعوا لك غير تمد يدك، والو انت معمي، كتكون معمي بداك ال focus على الحاجة اللي خايبة ولا اللي حاجة اللي négative. je pense حتى داكشي اللي هضرنا عليه المرة الاخرى ديال هذوك الجرحات اللي كيكونوا فينا اللي بنادم كيبرك عليهم، des fois فاش كتكون مجروح من شي حاجه، واخا دابا مثلا في الخدمة انت كنتي كتحكر، okay مشيتي لخدمة جديده، واحد هضر معاك normal، هو عند بالو راه ما عنده حتى اجندة، ما كيعرفكش اصلا، ما كيعرفش histoire، انت بوحدك اللي جايب داك ال bagage ديالك وداك ال narrative هذا، ناري كيحقروا عليا عاوتاني. هضرتي مع داك السيد غادي يجيبك الله، راه vraiment هو راه غير كيقول point. so كنقول كيفاش نقدر تنصح شي واحد اللي تقول okay دابا كيسمع لينا كيقول ناري انا عندي هادي كان هاد النظاظر كنشوف بهم الدنيا، كيقدر بنادم يبقى يمسحهم شوية بشوية ولا ما يوصل ل moment يبدلهم complètement؟ غادي تعاود بحال انا نعطي exemple ديال الفريغو عندك. الفريغو ديال الثلاجه. كيعجبوني les métaphores ديالك. عندك الثلاجة ديما كتشم فيها شي ريحه خايبه، فهمتي؟ المهم ما مرتاحش، كتحل برزطاك قوت عندك بلا واحد داك الشيء، قوت الحوايج بلا واحد تما. donc il suffit واحد النهار نطفيها ونغسلها مزيان وغنبدا نعاود ندخل الحوايج. مثلا تنقول انا بغيت ناكل داكشي صحي ومزيان، donc غنبدا غنحط الاولى، غنقول هذه ما كتخسرش، ما كتعطيش الريحة ومزيانه le corps. voilà، عاوتاني الثانية تندخل واحد les 10 produits، donc automatiquement انا عارف واحد النهار جاي من الرياضة ولا جاي من هذا وفيه الجوع وغنمشي نحل الثلاجه، automatiquement غناخذ شي حاجة اللي زوينة ومزيانه صحيه، donc حيت ال assortiment كله صحي. وهذا الشيء كيجي خصك تحمي راسك انت، بحال هذيك الثلاجة ديالك خصك تحميها، ماشي نجي نلوح فيها شي حوته موسخه و périmée ولا شي لعيبة اللي غادي تقدر تخسر كل شيء ولا شي حاجة اللي مضرة للصحة نمشي نحطها. وهذا الشيء كيتعاون حتى مع الدماغ ديالك، دوك الصور ودوك الكلمات اللي كيدخلوا للعقل ديالك. لا، انت النهار كلك كتشوف غير الحوايج، غير الكوارث، غير les infos الخايبين، وكتسمع غير الشكاوي الناس، وغير ما يمكنش. donc عقلك فيه غير دوك les images، ما يقدرش ي visualiser شي حاجة اللي زوينه، ما يقدرش يشوف واحد la réalité ويتصور واحد الحاجة زوينة ويمشي يحلم بها وغادي يوصل لها ويت focaliser عليها. انت دابا بحال قلتي داك stock وديال التصاور ديالك كله عامر، ما خليتيش البلاصة لشي حاجه. ولكن الا بديت كندير ال tri، كندخل غير الهضرة الزوينة اللي مزيانه، كندخل تصاور مزيانين اللي صالحين ليا في داك ال domaine ديالي، في داك الشيء اللي غادي يزيدني لقدام، وكنشوف des exemples اللي positifs، تنشوف راه صافي، حتى هادي c'est la même chose، ما غاديش طيح في هذا المشكل ديال تبقى تشوف واحد النظارات اللي خايبين اللي غادي ياثروا عليك. انا كيجيب لي الله بحال دابا هاد ال métaphore اللي قلتي، بزاف الناس كيقولوا هادوك les affirmations وديك داكشي اللي كتقدر تبقى ت visualiser حياتك راه ما خدامين، حيت كيسحاب لهم خصك تبقى جالس وكتقولهم وما دير والو وشي حاجة غطيح لك من السما، alors que c'est pas ça. هادشي كما كتقول، بحال قلتي انت غتنوض وغتغسل الثلاجه، هذيك ال affirmation بحال الخل، بحال كتزيد vraiment كتزيد neutraliser هذاك الشيء اللي هو déjà طاري. كما تيقولوا الالمان، تيقول لك Emotionen sind Emotionen و Taten sind Taten، والهضره راها هضره. ملي كنقدر نفرق بين هاد الثلاثه. يعني المشاعر مشاعر، والافعال راه افعال، والهضره راها هضره. كنفرق، ملي كندخل في الافعال راه صافي خصني يكونوا قرارات عقلانيه. كنجي كندير، كنحط ورقة وستيلو وكنحط بحال équation، معادله، ها المشكل اللي عندي، ها فين بغيت نوصل، ها هما الحوايج، كنحطهم عقلانيين. شاديني. Objectif، ما كاينش داك هذا قال لي، هذا دار لي، انا كنحس، انا كتبقى تحط عقلاني وكتاخذ des décisions عقلانيين، راه ما يمكنش طيح في شي مشكل ولا تكون في شي بلاصة زوينة وتخسر وتهبط لشي بلاصة خايبه، ولا تكون ملي كتبقى عقلاني راه كتبقى safe. ماشي انا شدتني واحد، ما كنخلطش بين المشاعر وبين الافعال وبين الهضره. بعدا déjà كيقول لك même بزاف في ال bouddhisme، بزاف الافكار، كيقول لك ما عمرك تاخذ une décision وانت معصب وانت كاعي وانت فرحان. يعني même يعني ما عمرك ما دير les promesses وانت فرحان، ما عمرك ما دير décision وانت كاعي، ما عمرك ما فهمتي، حيت فاش ديما بعدا ساين غير 48 heures. كيقولوا حتى في ال thérapie، يعني الا كنتي غدير شي حاجة معصب على شي واحد، غتصيفط له message، ساين 48 ساعة عاود قرا داك ال message وغتقول ناري كنت غادي نخرج على حياتي، ولا an angry email ولا شي حاجة اللي انت غدير، ولا surtout un pas. انا كتجيني فاش كدير شي، كما قلتي، شي اللي غدير واحد step اللي هو كبير في حياتك، اللي هو يقدر impacter الناس اخرين ماشي غير انت، و long terme كتفكر في هذاك يقدر ي impacter ك حتى انت من هنا 5 سنين، هذيك هي اللي صعيبه. حيت ديما كنهضروا، انا كنقول لك ناري علاش انا je prends pas de risques، علاش انت كتقولي انت tu prends pas de risques، انت هادي c'est une force، c'est pas une faiblesse. يعني انت كتحسبي الحاجة مليون مره، حسبيها مليون مره، هذا هو. mais كاين الناس اللي c'est ta force هذيك، c'est la prise de décision، راه واحد الفن. علاش كتلقى الاكثرية دوك اللي في les postes واعرين ودوك الرؤساء، فهمتي، لاحظت شي واحد حمق راه غدا يصيفط النووي، ها هو يعايرو شي رئيس غدا يصيفط النووي وقتلنا كلنا. الله ينجينا وصافي هاد الوقت. انا كتلقى تيخسر. دابا كتعطي شي واحد، تخيلي غتمشي غتعطيه مثلا، تقول له انت هو ال PDG، هو المدير ديال l'usine، صافي يدابز مع هذاك ديال ال production qualité، هو يحبسو، غيوقف l'usine، انت جايبو باش، فهمتي، c'est ça الحكمه. خصها تبقى ديما بنادم اللي كيقدر يحط le cadre، تيقول voilà حنا هنا باش الامور تمشي، باش هذه تمشي، ماشي باش نبقاو. وهذا الشيء عنده علاقة ب l'ego، الواحد ديما مدخل داك l'ego ديالو وداك الانا، هادشي كيخسر، لا في الرياضه، لا في ال business، لا في العلاقات، لا مع راسك. واحسن exemple كنشوف انا في هذا الشيء اللي هضرنا عليه في الاول ديال السبوق هو مع راسك بعدا، المعركة الداخلية اللي تقدر تاخذها غير مع le corps ديالك مثلا. Le corps ديالك هو اللي ضدك، ما باغي يدير والو، يلا كيفاش غتصبر وكيفاش الدماغ اللي هضرنا عليه في l'épisode الاول اللي كتقول لك. كيفاش غتصبر، كيفاش غادي تقول له يلا. ها انت كاين اللي كتجي غير petite blessure، ها هو واقف ما قدرش يصبر غير باش وهذيك الصبر هو الحاجة اللي كتوصل. انا في القراية علاش كتلقى واحد اللي قرا مزيان كتلقاه كيقدر يصبر على شي projet تيوصلو حتى الاخر، حيت صبر ال semestre الاول، صبر الامتحانات، صبر الثاني، ماشي. عرفتي I'm adding to this، حيت كما قلنا ديك المرة نضيف هذيك البارح تضيفي شي حاجه. بغيت نضيف. مرحبا مرحبا. Huberman راه he's huge في هادشي ديال البودكاست. البارح كيهضر، هو scientist، neuroscientist، وكيهضر قال لهم شتي اللي بغى يخرج من l'université جاتو صعيبه، هذاك هو اللي خصو يجلس. قال لهم l'université هي اسهل ما كاين في الدنيا، يعني l'université داير لك واحد ال système، عارف راسك الا قريتي غادي يكون examen وغتنجح، alors que غير تمشي وتجي معاهم، وغير تمشي وتجي معاهم. هادشي اللي قال لهم. تبقى تمشي وتجي معاهم، شنو عندنا، وجد هادي، قرا هادي، صفد هادي، صافي. بلاتي نقدر نعطيك credit لواحد الحاجه، حيت هاد الجملة قلتيها لي وقال هادي 14 عام، ما نبينش راسي انا كبيره، عطيتها لي 4 سنين فاش كنت كنقرا، قلتي لي اش ديري. معاهم l'université كما قلتي ساهله، كتبقى تمشي مع واحد ال groupe كتمشي صافي كتقضي الغرض. والله انا عاقلة فاش كنت بديت القراية في المانيا، تبارك الله عليا، ما كيعجبني نختار داكشي صعيب، و vraiment كنت كنقرا واحد زعما 40 واحد من 80 واحد سقطوا في l'informatique ال semestre الاول، جرى عليهم واحد اللي بصح كان raciste، ديك ماشي هي بصح كنحمق. اي صافي كنقول ناري راه impossible. تقول لي شوفي غادي تشدي واحد ال groupe كيقرا مزيان وتبقى تمشي وتجي معاه. والبارح سمعت هذاك هوبرمان قال له سير جلس في الطاولة الاولى وجلس بقى تاخذ notes، ما دير والو، انت بقى غير جالس، ايوا après الا ما عرفتي شي حاجة سير office hour سولو. alors que قالوا الدنيا اللي مشيتي وبغيتي زعما entrepreneur داكشي ولا درتي business، يقدر نفس واحد دار business وانت تعاود ديرو وما ينجحش، حيتاش ما تقدرش كاع ديك ال prediction ما كاينش كاع في الحياة normale. donc الا جاتك غير القراية صعيبه، هذيك raison de plus باش تجلس، بحال c'est un muscle اللي انت كتريني به. تصور انت muscle، كل مرة كتصعب القضية انا غنحبس، كل مرة غتصعب القضية انا غنحبس، صافي غتبقى ما كتقدرش تهز حتى حاجه، حيت هذه هي الدنيا. كاين اللي حياته كلها كيبقى يعاود غير هادشي، يعاودها يعاودها، صافي ما تيكملش الحاجة حتى الاخر. علاش؟ صافي ملي كتصعب وكتبغي، بحال راه تيقول لك un bébé باش كيخرج لها المراة كتوجع، تصور المراة ما توجعاتش ولا ما ضرات ولا ما نحبس، صافي ما بقيت تولد حتى واحد. ولا ال bébé فاش يبدا يتمشى المرة الاولى يطيح ويقول صافي بركة نبقى نحبس تنموت. وراه شحال من واحد انا كنشوفو كيحبس في ديك الصعوبيه، غير كتبدا صافي تيقول لهم انا، وتما فاش صافي تيولي هو ما عرفتش، هو راه ولا تيلقى الحلول ديك الصعوبيه في ديك الوقيته، واللي triste انه كيكون déjà دار الخدمة الصعيبه، راه الصعيبه غير بدو، راه déjà دار هذيك يعني initiated ومشيتي درتي ديك l'énergie في داكشي، و à chaque fois كتحبس في الصعيبه وكيسحاب لك راك انت tu es un échec وزعما ما tu n'as pas réussi، alors كنت راه غير كما خليتيها في الاول، ديك الساعه ديال المعركة اللي ما زدتيش. Vraiment c'est triste، حيت كتقول بنادم normalement غيكون اللي بحال هكا كيكون normalement غتكون عنده شي trauma كما هضرنا عليها حتى l'épisode اللي فات، تكون عنده شي حاجة اللي لداخل كما قلتي دوك واحد ال voice في دماغك كتقول لك انت ما عمرك تقدر دير هاد الحاجه، فهمتي؟ كبرتي بها. ولا حنا حتى حنا يا ربي يسمح الوالدين كيكونوا overwhelmed في المغرب، يقول لك عمرك ما تطفروا، سير انت ما عرفتش دير، سير شوف نياتك اش كيديروا. كلنا كبرنا بهاد ال discours في المغرب، شنو ما كانت ال catégorie زعما انت اللي كابر فيها، عندنا هذاك كيبغيو يموتيفيك انهم يهبطوك. وهذه c'est dur، حيت فاش الدري كيكون صغير ما كيدخلش لعقلو راه لا راه قالوا لي هادشي حيت انا مزيان وانا نقدر نوصل. donc هذيك كيجيني هي الخدمة ديال l'adulte، هو اللي خص يشد الهضرة ويقول okay انا غادي نسمح لوالدي حيت قالوا لي هاد الهضرة باش نوصل، حيت هما شافوا ان عندي potentiel نوصل، donc انا غنشد نفس ديك الجملة وغادي نديرها positive وغادي نبقى نقولها لراسي à chaque fois يبقى يصيفط ليا دماغي داك ال système ديال لا عمرك ما تقدري ديري هادي، ديال non انا هشت وها انا درت ديك المرة كيما قلتي كاع في داك l'épisode، كتجلس مع راسك كتقول okay انا كنعرف ندير des CV، انا كنعرف ندير skills، انا عندي des contacts. Donc كتحط هذاك الشيء اللي انت كتقدر ديرو، بحال قلتي emergency مع ديك الماكلة ال healthy اللي دايرها في الفريغو، تحط مثلا دوك ال tools، حيت خصك tools، هذوك ال skills ديالك اللي بحال كتقول غتمشي ديك المعركة خصك سلاح، خصك هذاك باش تبروتيجي خصك. Donc بزاف الناس كيمشيو في هاد الدنيا وما كيعرفوش شحال من حاجة زوينة عندهم. Donc je pense في الاول وقع الواحد يبدا l'exercice يقول okay انا شنو كنعرف ندير. الا ما قدرتيش تجاوب هذا السؤال سول. الناس اللي entourés بك لا. شحال من مرة انا بعدا كنجي كنسولكم هادشي، حيت هاد les exercices كنديرو vraiment كل عام. كتسول الناس اللي كيعرفوك، واخا يكونوا غير خمسه، عائلتك، صحابك، قول له انا شنو في نظرك شنو كنعرف ندير، ومن بعد ولا شنو انا اللي شي حاجة اللي، حيت des fois كاين بزاف د الحوايج اللي حنا كنقدروا نتعلموا ليهم، ولكن كاين شي حوايج اللي كيجيونا naturel، حنا مزيان فيهم. Et je pense انت كتجيك الواحد خصو يخدم على دوك les faiblesses ديالو. انا كنفكر ان الواحد الا كانت عنده déjà une force، زيد كبر ديك la force وبقى تابعها. ماشي ضروري تمشي تشد شي حاجة اللي انت ضعيف فيها وتقول انا غادي نعاود نخدم عليها، حيت شي واخا تخدم عليها يلا غتولي average، يلا غتوجد توسط فيها، alors que اللي شديتي شي حاجة اللي انت déjà واعر فيها. بحال دابا انا غدا نقول انا بغيت نولي كنلعب volley كطير، نقدر نولي كنلعب volley شويه، mais ما نقدرش نولي professionnel. Alors que انت شي حاجة اللي انت déjà فيها un talent، شي حاجة اللي déjà فيها خدمتي فيها هذه اعوام، غادي تزيد غير شوية وغادي دير ديك، يعني ديك 5% اللي تقدر تزيد، تقدر تولي partie de 95% اللي مزيانين في العالم، alors que انا نقدر ندير 95% ويلا نولي ديك 5% اللي لتحت. C'est tout à fait normal، حيت هادي راه داخله في هذيك الصبر. انت كنتي في واحد الحاجة اللي كديرها و ta force وعييتي منها، قنطتي، alors في ديك القنطه هي تما فين خصك دوز l'étage الاخر ولا دوز ال niveau الاخر ولا دوز الصعوبة الاخرى. وهذيك الواحد كيوقف فيها تيقنط. عرفتيني، كاينه حتى الحاجة كتكون فيها انت والو كتقنط، كتخسرها. ولكن حتى شي حوايج اللي كيطلعوا لك في ال tableau de bord يقدروا يبرزطوك. انت واخا tu es fort في واحد le domaine ولا fort في شي حاجه، ما عرفت، sport ولا شي don ولا شي موهبة ولا artiste ولا ما، الا كانوا كيطلعوا لك في ال tableau de bord على حساب انت كي دوزتي l'enfance، كي دوزتي la socialisation ديالك، باش تكونات، كيفاش تكونات الشخصية ديالك، كيفاش في ذاك المحيط، ولا كيطلعوا لك شي حوايج اللي كتحس بهم ديما كيضروك، دوك les faiblesses ما يمكنش نخليهم. مثلا انا عندي مثلا حفره في الطريق، انا راه كنشوفها راه تمرضني، واخا انا fort، فهمتي، خصني نتريتيها. ما يمكنش تبقى تطلع ليا، تبقى تطلع ليا وغتاثر عليا. ضروري نلقى ليها شي حل. بحال دابا علاش كتلقى وانا ما كنحبش دابا نهضر في هادشي ديال politique ولا، mais كاين واحد المثال، كتقدر دابا تلقى في l'Europe كيما كانت شي ظاهره كيقننوها، فهمتي، كيقننوها، تيقننوها، تيقول عندنا هاد العيب في المجتمع ولا عندنا هاد ال minorité، اجي نقننوها، يا نديرو لهم جمعيه، نخرجوا لهم قانون، ماشي نخليوهم باش ما يديروش لنا مشكل. C'est la même chose مع النفس، مع الدماغ ديالنا. لا عندنا شي حاجة كتطلع ضروري، فهمتي، ما نخليوهاش كتطلع تتسينياليزا تخسر كلشي، تنتريتيها. هو هادشي حنا راه هادشي كلشي subjectif، فهمتي، راه ما كايناش واحد الحقيقه. حنا غير كنحاولوا يكون واحد ال mindset نقي على حساب هاد التجربة والحوايج اللي شفنا والناس اللي كوطوينا. تنحاولوا بالدارجة شويه، الواحد لا لقى شي حاجة زوينة يديها معاه ويتكاد واحد ال mindset شوية يكون نقي على حساب هذا. حيت هادشي اللي هادشي كاين. كله اما كيكون الحقيقة راه حتى واحد صعب. ما عندوش الحقيقه، غير حنا ايوا هذا هو الراي ديالي بالنسبة les faiblesses و les forces. بالنسبة ياك. بالنسبة اضافه. Okay, so to summarize، نقولوا شي واحد دابا كيسمع لينا، انايا je pense كيما انت عرفت، كما كتقول بصح ما كايناش حقيقة وبصح ما كايناش حاجة اللي universelle، وبصح كل واحد و les expériences ديالو، كل واحد وكي كتجي الدقة كما كنقولوا وكيفاش كيقدر ينوض منها. غير هو كاين شي حوايج اللي vraiment psychologie، يعني راه علم، راه ماشي، راه كاين شي حوايج كتكون كتلاقى مع بنادم من جميع انحاء العالم وكتشوف كلهم عندهم سبحان الله نفس ال patterns كلنا. حنايا ماشي حنا spécial كلنا، ولكن ماشي spécial لهاد الدرجه، يعني اي مشكل عندك راه عند شي واحد اخر. اي حاجة انت باغي تحلها راه شي واحد déjà حلها قبل منك. حنايا عندنا في الخدمة كيقول لك الا شي حاجة انت غدوز فيها اكثر من ساعه، عرف راه شي واحد حلها قبل منك. و en plus حتى هادشي اللي كنقول الواحد يتعلم من ديك le monde اللي هو كيكون ديال الخدمه، حيت بزاف الناس كتلقاهم اللي vraiment rationnels وكلشي في داكشي الخدمه، ولكن في حياتهم privée كيوليو كيقولوا لا صافي انا نقدر نولي émotionnel وحمق. alors يا ربي، يعني ماشي حمق، mais bon راك عارف what I wanna say. حيت كنقول بالعكس، انت في ديك la vie privée راه normalement خصها تكون اهم لك من الخدمه، donc خصك عاد تكون rationnel فيها اكثر. وكما قلتي هذيك اللي انت كتقنط من شي حاجة حيت انت فيها بزاف، حتى في الخدمة كيقول لك ما خصكش تكون underwhelmed وما خصكش تكون overwhelmed. الا كانت حاجة صعيبة عليك بزاف غادي تفشل، ولا كانت شي حاجة عاوتاني انت فيها مزيان بزاف غادي تقنط. donc ديما خصك تبقى تشوف داك sweet spot ديال okay الخدمة سهلة هاد الساعه، انا غن challenge راسي، حيت كلهم اللي كنمشي معايا في C-level انا غادي ندير ماراثون ولا غادي ندير ترايلثون ولا غادي ندير Ironman ولا غادي نمشي ندير، فهمتي، غنلقى ديك ال challenge، ديك ال kick اللي انا محتاج ليه في شي بلاصة اخرى. mais حنا دابا كنهضروش على بنادم اللي déjà performer مزيان وباغي performer اكثر بزاف. حنا غادي بغينا نهضروا مع شي واحد اللي غنشوفنا اللي كيقول انا عييت، انا عييت من راسي، انا راسي كيدير ليا فو، انا اللي كيبرك لي عليا، كيبرك لي على bouton تي، انا بغيت نحيد هاد ال charge émotionnelle، نحيد لديك ال bouton، انا نحيد لديك ال télécommande، نحيد لها ال batterie، وما بغيتش نبقى نحبس à chaque fois تجي شي difficulté. donc قول لي summarize شنو غتقول لهاد بنادم، وبلا ما sugar coat، يعني بلا، قول لي نيشان بحال كتهضر معايا. يعني des fois راه كتجيني نيشان، يعني غير كون hard on them، حيت I think بعض المرات داك ال tough love مزيان. فاش كتقول لي شتي انت ما كتحمديش الله، انت كنبكي triste، انت كتقولي انت ما كتحمديش الله، فاش كنبرد كنعرف okay maybe something is wrong وانا je dois me remettre en question. donc غير هضر معاهم بحال كتهضر معايا انا كناخذ le blâme، يعني الا شي واحد تقلق يهضر معايا انا. خص تحاول تخلي العقل. انا تنقول حنا ربي كرمنا بهذا العقل على كل شيء، على الحيوانات الاخرين، على المخلوقات الاخرين. نخليه هو اللي في la prise de décision. راه بغيتي تكعكع، فهمتي، بغيتي تغوت غوت، راه حنا قلنا émotion خليها بوحدها اسيدي، طلع وهبط غير وتا الهضرة هضرك اسيدي كيف ما بغيتي. حنا دابا ولينا في la tolérance كاع، حيدنا كلشي غير باش ما تخرجش على حياتك. اسيدي حس كيما بغيتي تحس، غوت اسيدي كيما بغيتي تغوت، اسيدي عاير كيما بغيتي تعاير، ولكن عافاكم ما تعايرش. ولكن من تدخل الافعال، من تدخل الافعال والقرارات، تحيد l'ego ديالك، داك الانا، وتحيد داكشي كله وتحط ورقة وستيلو وغتاخد قرار عقلاني بالعقل، فهمتي؟ ما تحاولش تخلي شي حاجة مأثره عليك، تاخذو بالعقل وتكون صريح مع راسك: ها اللي نقد عليه، ها الحاجة اللي عندي، ها شنو يقدر يكون من هنا، ماشي نبقى نحلم. نكون صريح مع راسي وناخذ قرارات عقلانيه، باش من بعد داك المجموعة القرارات غادي تلقى راسك في واحد الحياة اللي زوينه، وما ما كنتيش impulsif. انت عارف شي حاجة صالحه لك، مشيتي قلتي لها حيدي وبقيتي عليهم حيد انت، سير انت، صافي هادي ما عندي ما نحبس انا. صافي تلقى راسك كاع داكشي اللي بنيتيه انت كتخسر، كتبني وكتخسر، كتبني وكتريب، كتبني وكتريب. alors وداك الشيء اللي درتي في حياتك كلشي داك اللي بنيتي تقدر تستافد منه الا كنتي بقيتي رزين وحكيم وكتاخذ قرار وانت كتكمل في ديك المسيرة ديالك، ماشي نبقى نكون انا العدو ديال راسي. هادشي. واحد الشورى حتى هي عندنا حتى في الاسلام. je pense que بنادم مزيان، حنا ما كنهضروش على الا كنتي غادي انت مزيان و stable وبغيتي دير شي مشروع وكلشي قال لك ما ديروش، سير دير المشروع. انا كنهضر على فاش الواحد يكون vraiment كيدير داكشي حيت مخلوع وحيت ما مزيانش. فاش تكون ما مزيانش هي اللي je pense الواحد عنده l'opportunité يدير شي coaching، يهضر مع شي واحد اللي يعاونو، بحال قلتي هذاك الخل اللي غنغسلو به الثلاجه. يعني الا كان شي واحد اللي غادي يسرع هذيك الغسله ديال الثلاجة غير سير شد فيه، واعتبر راسك راك انت ماشي unique بزاف. راه الا شتي راسك كدير شي قرارات بزاف اللي بوحدك خارج على la norme، راه y a quelque chose qui cloche. حيت quand même واخا الواحد خصو يكون spécial وخصو يبقى داكشي اللي هو زعما different، ولكن راه كاين شي حوايج اللي باينين، كاين شي حوايج اللي vraiment باينين باينين، يعني باين مزيان وباين الخايب، و normalement تا يعني. خونا الكبير فاش كنت غادي نمشي اول مرة عندي 18 عام باش نقرا، قال لي فوق ما تشوفي راسك كتعذبي عرفي راه t'es sur le bon chemin. فوق ما تشوفي القضية صعيبة عرفي راك انت sur le bon chemin، حيتاش normalement هذيك اللي كيكون دابا صعيب ومن بعد كيسهل ديما ديما. يعني ديما الفرق، يا اما كتختار تبقى جالس فوق ال couch ومن بعد تبقى حياتك كامل غليظ ومعصب وما حاملش راسك، ولا غادي تعذب واحد 30 دقيقة ولا 45 دقيقة ال workout وغتبقى حياتك كاملة fit. Donc حتى هذه في الدنيا، يا اما غادي نتعذب 5 سنين في القراية وغادي نخدم حياتي، غادي نكون job زوين مرتاح، عندي فلوس اللي بغيت، كنسافر فين ما بغيت هذا، يا اما غنبقى نطير ديك 5 سنين هذا وحياتي كلها عذاب. Donc واحد métaphore ولا واحد المثال، كتبقى تقول مثلا انا ديال 40 عام، علاش غادي نعطي انا ديال 45 عام نعطي واحد le corps مشتت وواحد ال finance اللي خايبه وواحد؟ علاش؟ حيت دابا انا émotionnellement مقلق ولا هذا، وغناخد des décisions اللي خايبين، وغادي نصدق بدلت ال rituel ديالي اللي كان صحي، بدلت كلشي. في الاخر انت دابا كدير اللي بغيتي، ولكن غت livrer من هنا 4 واحد الشخص ديال ديك الوقت غت livrer، غتعطيه مهلوك، غتعطيه واحد le corps مهلوك، غتعطيه finance مهلوك، كتعطيه واحد ال mindset مهلوك. Donc هذاك الصبر c'est une forme ديال self-love، ديال الحب ديال الذات. يعني انت كتكون كتبغي راسك tellement. واللي عجبني انا قلتي ما قلتيش ما تبقاش تحس براسك، يعني ما تحسش بداكشي خايب. حنا عارفين داكشي الخايب غتحس به humain، حس بكلشي، غير ديك ال décision كما قلتي، واش انا نفرقها، انا يعني نحس خايب وندير. حتى كيبقى يسحب لينا دوك الناس كاملين اللي عرفتي كلشي كيقولها، كاع بنادم اللي واصل كيقول لك بنادم كيبغي يوصل داكشي اللي انت واصل وما كيبغيش يدوز بداك le chemin كامل. كيسحب لك هذاك اللي دار الماراثون ركبتو ما منفوخاش، كيسحب لك هذاك اللي دار فهمتي ماشي مشتت، كيسحب لك هذاك اللي مليونير ماشي جالس بلا نعاس وجالس سميتو، كيسحب كلهم جاتهم سهله. Donc انت فاش كتصعب عليك كتحبس. لا لا، راه كلهم جاتهم، they do it anyways. الفرق بيناتهم هو انه كيحسوا بداك الاحساس وكيديروه، كيكونوا ماشي motivés وكينوضوا يمشيو. وانا vraiment يعني j'ai la chance انني نخدم مع بنادم اللي most successful في العالم، وكنشوفهم كلهم عندهم وحده en commun، they show up. كل نهار كيجيو، كما قلتي، كل نهار كيمشيو ويجيو، كل نهار واقف، كل نهار بنادم مزيان واقف معاك حسكه. انا je me sens و ils sont honnêtes، ils vont te dire شي نهار انا je me sens pas bien، انا ولدي مريض، انا اليوم راه low energy، mais حاضر، you show up. حيت هي راه انا جيتي تفصلها، راه انت راه كل واقيلا كل دقيقه، كل 5 دقائق راه كتاخد des petites décisions. غنمشي هنا، غناكل هادي، غنجي هنا، ولا بقيت ديما مع راسي هاي les émotions، وكناخد دقيقة décision زوينة وغادي كتكبرها تكبرها، اش غتولي واعر، غتولي واعر. انت كتحس كتفرق، لا العقل اللي مزيانه هي هادي. انت راه عارف مع راسك الحوايج اللي صالحين لك واللي ما صالحين، بلا ما نبقاو نكبروا هادشي، انت راه عارف. حيت بزاف غيقول لك انا victime انا. في الرياضيات هذه اكبر من هذه، راه باين هذه تساوي، وراه c'est la même chose. صار انت كل 5 دقائق جاتك هذه، حسيت صافي، ترجع للعقل، décision خفيفة وكتمشي الامور. وهادشي شوية بشويه، يعني vraiment المرة الاولى غادي ديرها وغادي تشوف كيفاش كتحس براسك. وحاول كما قلنا حتى في l'épisode اللي فاتت observer، كما غادي ت observer بنادم اللي كيبرك على البوطون، كما كت observer دماغك كيدير، كما observer راسك كل مرة كدير décision زوينة كي كتحس براسك. عرفتي شحال كتكون proud. انا بعدا غير فاش كنمشي تريني كنحس براسي نقدر نهرس الدنيا، حيت صافي تسخرت تسخرت، اش غتجي دير ليا؟ فهمتي؟ زعما انا صافي كتحس براسك en contrôle راسك، راه ما كاينش ما احسن تحس براسك en contrôle راسك. وحتى بنادم الا دازت شي حاجة خايبة، raison de plus. انا كيجيني الناس اللي كنهضر معاهم كيبقاو يديروا داك le rôle victime بزاف، وانا طرا ليا وانت، هذيك raison de plus باش تفيق، تنوض اكثر، تجي تاخذ حياتك en main اكثر. يعني vraiment توقف برجليك بجوج وتقول انا ها شنو بغيت، وانا داكشي كامل اللي طرا ليا انا عاد I'm gonna make it up، وغادي ندير حسن، وغادي ودوك الناس اللي ظلموني كاملين انا ما غنظلمش راسي، وداك الناس اللي داروا لي داكشي كامل خايب انا غادي ندير راسي حسن. Donc raison de plus باش traiter راسك حسن. وقلنا قول هذا والله اعلم شنو هي truth، خليتي انت. البركه، يعني انا تنامن بها. كاينه واحد البركه، داكشي. بلا ربي راه ما كاينه حتى حاجه. خص تكون واحد البركه، الا ما عندكش واحد البركة راه خاص راه. Ouais. راه تجيب 20 عقله تحطها، تجي كورونا تريب لك الحفله. Donc هاد البركه، واش انت عندك حتى شوية l'intuition؟ هادشي لا لا لا. هادشي c'est trop fort انك تقول هادي ديال كورونا، حيت حتى هذا اللي قلت لك كنهضر عليه، اللي هذا البودكاست اللي عاد سمعت ليه، it's crazy. انا des fois كيجيب لي الله parallèle، حيت قال لهم انا عرفتي هو ما يمكنش عنده فلوس، قال لهم انا فلوسي بزاف ما حطهمش في les actions، حطهم حدايا، حيت حتى واحد ما عرف كورونا غتجي. وقال لي علاش؟ حتى واحد ما عرف راه غادي تضرب في شنو طرا في 2011، حتى واحد ما عرف la crise فاش طرات في 2008، حتى واحد ما عرف حتى حاجه. وحتى الان كيقول لهم vous n'arrivez pas à expliquer، غتجي غتقول لي بيل قال ولا هذا، قال لهم لا، ما كتعرفوش، ما داكشي اللي صعيب في ال risque حتى واحد ما كيعرفو، يعني حتى واحد اللي ما عنده الغيب. كيبداو يشرحوا، حتى طلعت تيقول لك راه عاد تبدا ال théorie، قولها من الاول، قولها غطرا. عاد تيجلسوا يلبسوا كرافاطات، عرفتي شنو هو هذيك الطرا هذا صح، ولا تيهضر معاك في ال futur، تيقول حتى الطرا تيقول لك راه من بعد راه غتقدر تكون غتعاود. اما شي حاجة ديال هذه راه ما كايناش. وشنو كتقول على l'intuition قبل ما نساليو هذا l'épisode؟ داكشي كي هذاك الشيء تنقول لك، هذاك الروحانيات، un autre monde هذيك، راه كاينين اولياء الله، كاينين درجات، كاين اللي كيطمنوا بالملائكه، كاين اللي غادي، راه داك الشيء تتبقى وما تعرفش شكون هو اللي قريب الله عز وجل، شكون اللي بعيد. داك الشيء رباني وكاين. Mais bon، الواحد انا كتجيني اسهل حاجة بنادم يدير صلاة الاستخاره، يجلس مع راسو، يشوف كيفاش كيحس، يشوف كيفاش كيحس بديك la décision. انا تنقول في هذا الشيء ينويها زوين، تكون انت غير حديتي غير مع النية ديالك، حديتي مع النية ديالك تكون زوين، ما تبغي الاذى لشي واحد، ما جالس كتبلاني باش تهرس شي واحد، ما جالس، عرفتي، تبقى غير زوين ونيتك زوينه. انا تنقول تما ربي غيفتح لك ابواب، وغادي خص تكون النية حتى مع النيه. انت ما عندك ما تقدر تبدل، راه واخا تجي تحط كلشي هذا يريب، واخا تجي دير هذا، راه سيدي ربي راه هو اللي كيدير في الاخر، هو اللي يسمعك هذا، وهو اللي كيلاقيك بالناس، وهو اللي ماشي تجي تقول انا اللي وصلت وانا اللي درت. يعني اي حاجة زوينة من ربي واي حاجة خايبة منا حنا. لا. Oui صح. ايوا ان شاء الله، اللهم اننا نبتغي بالعمل هذا وجهك الكريم. يا ربي تكونوا استفدتوا شي حاجة صغيرة ولا كبيرة ولا المهم تموتيفيتي دابا تمشي غير la salle ولا كنتي غتصيفط message ما تصيفطش داكشي. عجباتك ما عجباتكش، ما نيتنا زوينه، حنا راه. Oui، ان شاء الله يا ربي يسهل على كل شيء، و yeah, we'll see you next time ان شاء الله. الله، bye. Bye. انا مروح وديما كتريني ليش، وديما كتريني، ديما شي بلا، ديما عرفتي انا جيت ندي راه ما ندير والو والله اختي، ديما مروح، واليوم غنمشي نتريني وانا مروح. Donc هادشي اللي عاد قلنا لهم تاع عيشوا. عيشوا، راه ما دير والو. البقاء للاقوى. تقول لهم ضراتني كده، صافي سالين. هاد البقاء للاقوى منين جاية؟ البقاء للاقوى ما كاينش، هادشي جاي من la nature، فهمتي؟ لا mais زعما شكون اللي علم لك هاد الكلمة ولا قلتيها منك راسك؟ هادي ما عرفتش، لقيتها معايا. لقيتيها في دماغك. اه، البقاء.